Audio Jungle. هنا راقان، وما أدراك ما راقان. إنها الضوء الساطع في قلب صحراء الجزائر العتيقة. هنا مر التاريخ وترك بصمته التي لا تخطئها العين، حيث عاش الإنسان الأول قبل آلاف السنين، ودفنت آثاره في مقابر حجرية صامتة. هنا وعلى نفس هذه الأرض ارتعدت الجبال وتمزقت التضاريس على وقع ظهور الجربوع الأزرق الفرنسي الذي لم تشهد عموم القارة الإفريقية مثيل له. هنا المدينة التاريخية التي عاشت أقصى مفارقة في تاريخ البشرية. في هذا الفيديو الحصري نكشف القصة الكاملة ونسبر أغوار التاريخ، لنأتي لك بما تخفيه راقان تحت رمالها إلى اليوم. هيا بنا إلى التفاصيل. مرحبا بكم وكل التحية لحضرتكم. في هذه المنطقة الصحراوية من ولاية أضرار الجزائرية تقع مدينة راقان التاريخية، والتي تصنف باعتبارها واحدة من أكثر المناطق غموضا وإثارة في تاريخ شمال إفريقيا. بينها وبين مقر الولاية نحو 150 كيلومترا، يمكن الوصول إليها عبر الطريق الوطني رقم 6. وأصل تسميتها يعود إلى اللغة الأمازيغية، ومعناها عجوز الإبل أو مراحل الإبل. وقد ورد في بعض السرديات أن راقان مثنى كلمة رق، وهو الخلاء. وبحسب ما أفضت إليه نتائج الاكتشافات الأخيرة في محيط مدينة راقان، فإن هذه المنطقة التي تبدو الآن صحراوية لم تكن في الأزمنة القديمة صحراوية، بل مزدانة بحضارة مغلة في القدم، استقرت في تجمعات بشرية على ضفاف بحيرات وأنهار العصر المطير، وبرعت في الصيد والرعي وعديد من الحرف والصناعات اليدوية ذات الصلة. لقد أمكن الاستدلال على ذلك من خلال العثور على أدوات حجرية ورسومات صخرية، وكذلك العثور على مقابر بدائية يعود تاريخ بعضها إلى أكثر من 34 ألف سنة، تحتوي على عظام بشرية مدفونة بعناية مع عقود عاجية وزخارف منحوتة، إلى جانب متعلقات شخصية للموتى، مما يدل على ممارسة طقوس جنائزية متقدمة. وأن الإنسان الأول الذي عاش هنا كان لديه وعي ديني وروحي مبكر. إن العثور على هذه المقابر التي تعود إلى العصر الحجري هو بمثابة امتلاك كنز أثري مهم جدا يجب التعمق في دراسته، لأنه ببساطة يمكن أن يعيد رسم خريطة التاريخ المبكر لشمال إفريقيا، وكشف صفحات مجهولة من حياة الإنسان في الصحراء، وفك طلاسم الحضارات المندثرة تحت الرمال. والسؤال الذي يطرح نفسه: كيف حفظت هذه المقابر العتيقة في رمال الصحراء طوال هذه القرون دون أن تذروها الرياح؟ السر ببساطة يكمن في الكثبان الرملية ذات الحواف الدائرية، والتي تتألف من جذور تكوينات صخرية. لقد شكلت هذه التكوينات الجيولوجية الفريدة طبقة حماية إضافية منعت القبور من التبعثر والاندثار في خلاء الصحراء. وعلى غرار مدينة تمبوكتو التاريخية في مالي، ظلت راقان تلعب دورا مهما في تجارة الشمال مع الجنوب والتلاقي الثقافي والاجتماعي بينهما، إلا أنه من المنظور التاريخي سبقت راقان تمبوكتو بمئات السنين باعتبارها محطة ترانزيت رئيسية
تعبر من خلالها القوافل القادمة من وسط وجنوب القارة الإفريقية إلى شمالها وبالعكس. وبدلا من أن تصان راقان لتراثها التاريخي ولمكارمها الحضارية التي قدمتها للشمال الإفريقي ولعموم القارة السمراء، يأتي الاستعمار الفرنسي ويحتل الجزائر وتتوغل آلياته العسكرية في قلب الصحراء، ثم يطلق جربوعه الأزرق لتتجلى في راقان قمة المفارقة القاسية. وما الجربوع الأزرق إلا اسما رمزيا للقنبلة النووية الأولى التي تعمدت فرنسا تفجيرها هنا على أرض راقان التاريخية. كان ذلك في صبيحة يوم 13 من فبراير شباط عام 1960 للميلاد، تحديدا عند الساعة 7:04، ليتحول مصير أكثر من 42,000 مواطن في منطقة راقان إلى المجهول. لقد أصبحوا في تفكير جنرالات فرنسا وعلى رأسهم الجنرال شارل دي غول مجرد فئران تجارب، وهذا أمر جد خطير ويدحض كل الادعاءات الفرنسية التي تتغنى بالأخلاق واحترام حقوق الإنسان. وبحسب ما صرح به الجنرال الفرنسي لافو، فإن اختيار منطقة راقان لإجراء التفجير الذري سبق أن تم التوقيع عليه في جوان 1957، وبدأت التجهيزات الفعلية والتحضير للعملية اعتبارا من العام التالي 1958. وبالصوت والصورة سجل الاستعمار الفرنسي هذا التفجير الذي تجاوزت قوته 3 أضعاف قوة قنبلة هيروشيما. وقد تم نقل الشريط مباشرة من راقان إلى باريس ليعرض في نشرة أخبار 8 مساء على القناة الفرنسية الأولى، مصحوبا بكلمة للرئيس الفرنسي شارل دي غول الذي كان له دور الإشراف السياسي المباشر على العملية. لقد أشاد دي غول بالحدث معلنا دخول فرنسا رسميا إلى نادي الدول النووية. وفي رسالته التي وجهها لمركز العمليات قال: من الآن صارت فرنسا الأقوى والأكثر فخرا، ولا أدري عن أي فخر يتحدث هذا الجنرال. إن ما فعلوه عمل مشين يندى له جبين الإنسانية ووصمة عار في تاريخ فرنسا. جدير بالإشارة فإن اختيار الاسم الرمزي للقنبلة الذرية الفرنسية الأولى جاء نسبة إلى حيوان الجربوع أو اليربوع الصحراوي، وتيمنا باللون الأزرق في العلم الفرنسي. وقد بلغت التكلفة الإجمالية لهذه القنبلة الذرية نحو 1,260,000,000 فرنك فرنسي. ولم يكن تفجير الجربوع الأزرق هو التفجير الفرنسي الوحيد الذي أجراه الاستعمار الفرنسي في منطقة راقان، بل تبعه تفجيرات نووية أخرى، حيث فجر الجربوع الأبيض ثم الجربوع الأحمر حسب ترتيب ألوان العلم الفرنسي. وفي 25 من إبريل نيسان 1961 كان الانفجار النووي الرابع في ذات المنطقة لقنبلة الجربوع الأخضر. ويبدو أن التفجيرات النووية الفرنسية في راقان والتي صمت عنها العالم فتحت شهية المستعمر الفرنسي الذي أجرى المزيد من التفجيرات النووية المتفاوتة الشدة في عموم الصحراء الجزائرية. لقد ترك الجربوع الأزرق الفرنسي وتبعاته من الجرابيع التي انفجرت على أرض راقان تداعيات كارثية صحية وبيئية واجتماعية واقتصادية،
حيث شوهد الوميض الضوئي في دائرة قطرها 650 كيلومترا من مركز الانفجار. صاحب ذلك انتشار كثيف للغبار المشع الذي امتد بفعل الرياح لعشرات الكيلومترات. ومن أخطر التداعيات على الصعيد الصحي وفاة عدد كبير من سكان المنطقة، وانتشار الأمراض الخطيرة والتشوهات الجسدية والاضطرابات النفسية. وتواصلت التداعيات إلى البيئة، حيث تلوثت التربة وكذلك مصادر المياه الجوفية والسطحية، وهلك الزرع والضرع. وعلى المستوى الاجتماعي هاجر من تبقى من سكان المنطقة، تاركين أراضيهم وبيوتهم وذكرياتهم وإرثهم الثقافي الثري بالتقاليد الصحراوية العتيقة. وطالت التداعيات الاقتصاد الوطني الذي تكبد خسائر فادحة. لكل ما سبق قلنا ونكرر: هنا رقان وما أدراك ما رقان. إنها أرض التاريخ والمفارقات القاسية، فمن احتضانها للإنسان الأول الباحث عن الحياة إلى الإنسان النووي صانع الدمار. وإذا كان لنا كلمة نختتم بها فإننا نوصي بإعادة اكتشاف راقان وإحياء ذاكرتها المنسية، تلك الذاكرة المهمشة إعلاميا قياسا بقيمتها التاريخية والسياحية على خارطة المعمورة الجزائرية. شاركنا برأيك. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.